السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد او مونتاج جديد. اليوم ان شاء الله نوريكم الطريقه كيفاش كيتمونطا واحد النوع ديال المكتب او بيرو اللي صراحه واعر بزاف. هذا البيرو هذا جديد، شي حاجه اللي مزيانه الصح والعمل ديال الخدمه. هذا البيرو هذا فيه متر و40 على 70 في العرض، مخدوم كله بالام دي اف، ما فيهش شي حاجه ديال الكونتر بلاكي، يعني الصح والعمل. طبيعة الحال عندنا فيهم بزاف ديال العبارات، يعني كاين من 80 حتى ل متر، يعني كل حاجة عندها طريقة الخاصة باش كتمونطا. فهاد البيرو هذا كما قلت لكم فيه متر و40 على 70، يعني بيرو كبير ديال الخدمة، شي حاجة اللي واعرة، فيه بزاف ديال لي تيروار. بغيتي تشوف هاد البيرو فابقى معايا حتى نمونطيه. الا عجبك الفيديو دير لايك، الا كنتي اول مره كتشوفنا ما تنساش دير ابوني للقناه وتفعل الجرس باش يوصلك الجديد، وشارك الفيديو مع صحابك. وبالنسبه للناس اللي باغيين يتواصلوا معنا، اللي عندنا انستغرام تلقاوه في الديسكريبسيون، دخلوا عندنا الانستغرام ديما كاين جديد. دابا نخليكم مع المونتاج. بيس ليكم.